اوكي نجاة الهلال تقول لي هايدي واثقين فيكي راح ترجعي اقوى من قبل، وقولي للشباب ما يفرحوش كتير بالطب لانك راجعه بقوه. سلامي العالي. نجاة اوعدك الكاميرا في نجاة اوعدك ان شاء الله هرجع. انت اعرف مكانك والكاميرا هتشوفك. اوكي لميا اضحكي خليني اضحك، ضحكتك بترد روحي. هايدي خليكي دايما مبسوطه وركزي في الايفال على الفكره وغني اطول. حاضر يا لميا. ملاك هايدي يا صاحبه الاخلاق والطيبه يا بنت السعوديه، ركزي ركزي منابي نشوف دموعك، شدي حيلك وسلامي العلوش وانيس وغنوا سوا. الله اغني لكم ايه؟ نغني سوا ايه؟ نغني سوا؟ نغني سوا. اوكي. نادي على الصعيد اللي فاطمة الحسيني حبيبتي يا هايدي انت ما تعرفيش بنت صاحبتك؟ لا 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 نسيم. فاطمة حبيبتي هايدي انت ما تعرفيش احنا بنحبك قد ايه في المغرب، خليكي مركزة زي الاول وخليكي واثقة في حالك، ده اهم شيء. وسلامي علوش وحنان. نهى احلى شاعر المغرب. نهى احمد هايدي انت اجمل صوت في الاكاديمي، ميرسي. واجمل بنت، واللي زيك جمالك انك خجولة، انت شرفتي كل بنت عربيه بفتخر فيكي. ميرسي قوي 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 يا نهى بجد، يعني احلى احلى تويت جات لي. ميرسي يا نهى قوي بجد. ركود مشاعر هايدي يا ضحكه تنور الاكاديمي، يا قلب مليان حنيه، احنا بنحبك كتير في السعوديه ونبغي نسمع منك عساك تذكر. يا جبتيها منين دي يا ركود؟ عساك تذكر كنت اغنيه من كلمات الشاعر الكبير محمد العمودي، طبعا شاعر كبير قوي في السعوديه، وطبعا بفتخر اني غنيت من كلماته والحان الدكتوره جيهان مراد. الله ما كناش نعرف. فميرسي قوي. الحان مين يا هايدي؟ الحان الدكتوره جيهان مراد، لبنانيه هي. بس يعني بس عايزه افتكر اني بقالي فتره ما غنيتهاش، فهفتكرها واغنيها تاني ان شاء الله وانا قاعده مع البيانو. اوكي مع البيانو. مش حاضر كلمه، مش حاضر كلمه. لا انا عشان مش الكلام بس صعب شويه مش فاكراه دلوقتي، هفتكره. اوكي برنسس ايما هايدي يا ملك يا ملك يا جبل ما يهزك ريح، احنا عارفينك قويه وهترجعي اقوى، ابعدي عن كل من يحاول احباطك، وسلامي لحبيبنا علوش. حاضر عليا يا مي مطر علي وهايدي اجتمعوا الناس على احترامكم واخلاقكم قبل صوتكم الرائع، انتم مثال مشرف لينا شرفتونا. ميرسي بجد احلى احلى كلام. ميرسي. محاميه هايدي موسى هاجر هايدي يا ملكه احنا وصاحبتي بنموت فيك وعايزينك تنتبهي لدروسك كويس وبالتوفيق في الايفال وغني لنا اجدع صحاب. حاضر انا مش حافظها كويس بس يعني شويه انا معاكي. بحبك جدا. اجدع صحاب صحابي من صغري هم اللي يمشوا معايا دغري، هم اغلى ناس هم الاساس. هقول لكم ايه؟ قضينا قضينا اجمل وقت في حياتنا، عايشين في بعض حكاياتنا وفرحتنا بلمتنا. هقول لكم ايه؟ وانا كل ما عمري
الكويت هايدي موسى اجمل حاجه حصلت باستراك 11 ما تتخيلي شكسر ننتر البرايم عشان نسمع ابداعك وبس سمعينا خليدي اوكي سمعكم غالي خليجي غني ايه يا علي خليجي مش علي انا غني كوبليه تاني بقى عسى تسكن انا من بعد ليلة امس وشوقي اللي دام على بلايا عمي عزت نفس انا راجع لراجع لا طيارة طيارة طيارة